يا خبر يما، شفتي الدهب المتلت اللي عندها؟ يا بنت ده نقطة في بحر. طب ما هو يبقى أحسن عشان لما نبدله ما يبانش. الله، السلام عليك يا نوش، أنت سم يا كيدهم. وأنا اللي فاكرة إن عندي دهب يوزني. ما هو من خيبتك يا روح أمي، بيشتري لها من زمان يا أختي، كاسيها دهب من فوقها لتحتها، ولا من شاف ولا من دري. ساكتم. بقول لك ايه؟ الصور عندك على الموبايل بتاعك، حافظ عليهم عشان انا مسحتهم. ها؟ حاضر يا نختك. وشوف الراجل هتروحي له امتى، بس انجزي في السريع وحياه ابوك ورحمه امك. وبختار. ايوه، انت بتفول على امك؟ اخصى عليك، ده انت قليل الربايه. ياما الرحمه بتجوز على الحي والميت. النهارده او بكره بالكتير، ما انا ما اقدرش اخلي الصور عندي اكتر من كده. حلو، هتطمنيني. حاضر. يلا سلام. سلام يا اخويا. تعرفي ياما، انا فرحتي انها هتخسر الذهب البدلت اللي عندها ده اكتر من فرحتي ان احنا هناخد فلوس. حرام عليكي يا رباب، دي مهما كان يا اختي وليا زينا. بس ايه يا اختي الذهب ده كله؟ يوه، لا وكمان بيقولوا لك ايه ده نقطه بحر. الهي ما تتهني بيهم يا عبي، بحر غريق ما تطلع منه ابدا. قولي ان شاء الله. ان شاء الله يا اختي. عارفه يا بت روبي، انت فيك عبر التاني. اه والله، ما تتقلع من رجل، بس يا بنت قلبي متشعلق. انا قلتها لك من زمان، عمرك ما هتتهنى ولا تشوف حب اللي معايا يا حب. ها، عامل ايه مع اللي ما تسماش؟ يا ساتر عليكي، لازمته ايه يعني؟ ليه السيره دي دلوقتي؟ والمصحف الشريف مقصود اضايقك ولا عكننك يقطعني؟ انا بس يعني ببقى عايزة أعرف عامل إزاي من غيري وإنت بعيد عني يا حب. عامل كده أهو. ما تخلينا هنا بقى. طب إحنا هنا أهو. النبي يا سولي، النبي، بحياة أغلى حاجة عندك، تخلصني بقى من البيت ومن قرفه لحسن أنا طهقت وهطفش خلاص. وراجي وفريد كل شوية خناق ونقير في بعض، وآخرتها راجي طرد فريد من البيت. صراحة ربنا أبوك ده ما حدش بيطيقه في الحارة كلها. والله لو كنت انا اخترت ابويا كنت انت اخترت امك. ما تحترمي نفسك يا بت. الله، انت اللي بدات اتلمي بدل ما اديك على بوز. طب خلصي سوري بقى. حياه روب يا حب، حياه ربرفتك حبيبتك، خلصني بقى من اللي انا فيه. شوفني كده شقه صغننه في اي حاجه، وانا والمصحف الشريف، والمصحف الشريف واللي لك عليا حلفين، لا هطفش وما حد هيعرف لي طريق. ان شاء الله يا رب يفتكروني حتى اموت. بس خلصني بقى. حاضر، شويه كده وافاجئك خالص، تلاقيني جايب لك المفتاح واقول لك اتفضلي افتح شقتك الجديده. عارفاها دي يا بنت. ما تنسي بقى، ما بقاش قلبك اسود كده، ده انت اللي فيه بالعند فيه. يا لهوي، استنى يا بنت.